مزيان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال. المهم هذا الصباح نتبكري كيف ما كتشوفوا معايا، باقي صوتي مخربق وكلشي. نتبكري كيف ما قلت لكم، عندي اليوم الضياف جايين عندي اماتي الغدا، فانت كيف ما كتشوفوا معايا كيف ما قلت لكم غنقط الخضرة اللي غنديرها تسلق، غادي نرافقها باللحم. هنا شوية ديال القرعة وشوية ديال الخيزو وبطاطا غنديرهم بالتوابل، واللحم راه درتوه déjà ينزل ليا في فوق البوطه. المهم درت هنا اللحم على شكل لحم مبخر، ولكن بطريقتي البنات، ماشي في الكسكاس ولا في. المهم كيف ما كتشوفوا معايا كيف ما قلت لكم اللحم مبخر، ولكن في الكوكوط البنات كندير فيه، سمحوا لي ما شاركتش معاكم في الاول، كندير فيه كيف ما كتشوفوا معايا جوج ضامات ديال الزعفران، لان عندي اللحم كثير. جوج ضامات ديال الزعفران، الثومه ها هي راه يلاه درتو غير طلعت له الغليه وتفكرت فجبتو نشارك معاكم. كيف ما قلت لكم جوج ضامات ديال الزعفران والثومه، شوية ديال السمن، شوية ديال الكمون، شوية ديال الملحة، شوية ديال القزبر يابس، وكندير كاس ديال الماء وكنسد عليه البوطه اللي كتكون مهيله ويطيب على خاطرو. كيف ما كتشوفوا بديت به هو الاول، راه يلاه درتو البنات، ها نتوما كيف ما كتشوفوا يلاه كيف درتو. المهم هاد الثوم باقا صاينه كيف ما قلت لكم، درت الثومه، درت تقريبا راس كامل ديال الثومه وفرقته تقريبا فيه 7 او 6، لان كيف ما قلت لكم اللحم عندي كثير. صافي البنات، وغادي نسد عليه البوطه كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نخليه يطيب على عافية اللي تتكون مهيله. المهم كيف ما قلت لكم الخضرة راني درتها تسلقات، غنديرها تسلق هاد غير بطاطا والقرعه خضراء وخيزو، غنديرهم يتسلقوا. غادي نسوتيهم هكا البطاطا غندير فيها شوية ديال الزعتر وشوية ديال الملحة والكمون. المهم تشوفوا معايا هادشي كامل. دابا غندوز نوجد واحد الكيك الكاسكروط نديرو دابا يطيب، نحيدو عليا. وبالنسبة لشنو غادي نرافق اخر، راه جبت الدجاجة البنات غادي نوريكم. المهم نتوما ما غديوش على هاد الروينه، ديك الزبدة جبتها هانتوما البنات. هذا بالنسبة للدجاج راه جبتو من المجمد، كان عندي في المجمد، عليها ما شاركتش معكم العطريه والاقامة اللي درت فيه. مرة اخرى ان شاء الله نشاركها معكم، اولا غنقولها لكم هكا في الفيديو. جبتو كيف ما قلت لكم كان في المجمد، جبتو البارح بالليل، وهذه غير الكبده. المهم خليته هنايا بلاتي، وغادي نديرو الدجاج كيطيب بالزربه واحد شوية، وغادي نديرو كيف ما قلت لكم. صافي دابا غادي ندوزو نخلط الكيك ديالنا، وانتم معايا تشوفوا معايا الطريقة. ندير غير كيك بالليمون والحليب عادي. صافي هنا دزت نوجد الكيكه البنات، الكيك اللي ساهل يعني كيك يومي عادي بمكونات بسيطة. كنحتاج لي كاس ديال الحليب، كاس ديال سنيده، كاس ديال الليمون، كاس ديال الزيت ما عمرش ديك الزبدة ما نحتاجهاش، غير دهنت بها الطاوه، 4 ديال البيضات، عندي ليمونه محكوكه، وعندي 3 ديال الخمارات، فانيلا، قبيصه ديال الملح، ومعلقة ديال الخل غنحتاجها في الاخير، والدقيق على حسب الخليط. وغناخذ الفواكه جافة دوك اللي ملونين غادي نضيفهم في الاخير، عندي في المجمد، غنحلهم بشوية ديال الدقيق ونضيفهم باش ما يبقاوش نازلين لتحت. صافي غادي نطرب هنا سنيده والبيض، وغادي نضيف المكونات اللي بقاو كاملين كيف ما قلت لكم. كيك عادي هذا، ما غنطلعش البيض وهذا بوحدو حتى يطلع بزاف. غادي نطلع العناصر كاملة ونديرها في الطاوه وندخلها للفران طيب من التحت هو الاول. المهم المكونات راه بساط كيف ما قلت لكم، يعني كيك عادي كنديروه هذا، يمكن لكم ديروه كل نهار. انتم شفتوا معايا البنات القوام ديال الكيك ما ثقيلش وفي نفس الوقت ما جاريش. الطاوه اللي كنتم ديروا اي طاوه كانت عندكم. اي طاوه بغيتو تخدموا بها ديروها. انا درت هاد الطاوه هادي، نطلعو نحاولوا نطلعو يدينا الفوق عاد نصبوا الخليط. الفراره كاع ما مشعلاها البنات، غنديرها على فران يكون بارد. غنقص العافية، نشعل ديما لتحت البنات، نشعلوا العافية لتحت، نقصوا لاقصى درجه. الا كان عندكم الفران ديال الغاز بطبيعة الحال. المهم البنات بالنسبة للدجاج انا حطيته هنايا، ضروري ما تقلبوها البنات على الصدر ديالو باش يطيب، وتثقبوها البنات، ضروري تثقبوا الصدر هكا. شتي راه مثقب اصلا، ولكن ثقبوه نتوما باش يدخلوا هكا الطياب. صافي تقلبوا على الصدر ديالو البنات. هنا غادي ناخذ البصله، كيف ما كتشوفوا معايا، غير انا ما غنضيفهاش كلها دابا، غناخذ حبه وحده اولا جوج. غادي هما اللي غادي ندير، غادي نقطعها دابا كلها، ولكن غادي نقردها كاملة كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نديرها في هاد الهاشوار هادي باش تجيني رقيقه. المهم البنات كما كتشوفوا معايا البصله كيف ما قلت لكم راه ما غاديش نضيفها كاملة، تقريبا حبه ونص. هذيك اللي بقات مازال غادي نزيد عليها الاخرى، مازال ما طحنتهاش كاملة، غادي نطحنها ونخليها حتى ندغمر بها الدجاج ديالي. صافي هنا غادي نوضع الزيت غير شوية اللي غادي يتشحر ليا فيه، وغادي نمرقو بطبيعة الحال، وغادي نوضعو فوق البوطه. المهم البنات هاد الدجاج انا زولته كيف ما كتشوفوا معايا راه طاب، زولته. دابا غنمشي باش نوجد التغميره اللي غادي نرافقها به. كما كتشوفوا هادي هنا فين طيبته، هنا غادي نضيف دابا البصله. حليه البنات انا كنت صحابني كنصور وما تصورتش، الكاميرا ما كانتش كتصور. المهم هنا ضفت البصله كمية كثيرة البنات وتكون مقطعه رقيقه، ضفت كاس مخلط ديال الزيت ما بين زيت الزيتون وزيت النباتية، شوية ديال القرفه، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال البزار، ورقة ديال سيدنا موسى، صافي البنات، شوية ديال السمن. وخليت كيف ما قلت لكم التغميره كتغمر. انا صورت لكم داكشي في الصراحة، ولكن كنت دايرة كاميرا كتصور ولكن ما تصورش مزيان. فالمهم انا هادشي اللي درت راني قلته لكم، وكنخليوها كنبقاو نحركوها. وضفت الكبده البنات، الكبده عاد ضفتها دابا مع البصله، وكنبقاو نحركو كنخليوها طيب على خاطرها. المهم البنات هنا غسلت الخاص ودرتو ينشف تتسقطر مزيان، ونشفتو سرحتو فوق هاد الصينية اللي درت ليها الالومنيوم، وغادي نستف عليها الخضرة هكا في الجناب واللحم الوسط. بالنسبة للدجاج هو كيف ما كتشوفوا معايا غنوجد ليه الموطارد والهريسه، دخلوا للفران. هنايا كيف ما كتشوفوا الكبده راه تغميره راه وجدات. اما بالنسبة للخضره انا بديت كنصوتيها كيف ما كتشوفوا معايا، نصوتي الخضرة كاملة وغادي نحطها. صافي هنا شوية الاناناس والمشماش غير تزيين فقط، غير شوية، راه عسلت البرقوق وكذلك الروينه نتوما كتشوفوا. صافي ودي راه جالس كيتفرج في التلفازه، دايرة ليه التلفازه كيتفرج. المهم هانتوما كتشوفوا معايا قديد الدساق، حطيته هنا على جنب، غسلته ومسحته، درت ليه السلوفه وحطيته هنايا على جنب. وكيف ما كتشوف حطيت قرعه ديال الماء. المهم هادشي دواز اتاي غير مول الغدا هكا الاتاي. هنا شوية ديال الفاكهة مخلطه، هنايا التمر، وهنا درت غير اللي عندي، مبقاتش عندي الحلوة صراحة، بقات عندي غير شوية ديال الفقاس وشوية ديال الغريبة، وهذه غير داك الليمون اللي كيتباع كناخذو لولدي فدرتو هنا. هذه بلاصة الكيك، كيك راه في الثلاجة. صافي كيف ما كتشوفوا كيف ما قلت لكم يعني بخرت الدار، جمعتها، مسحت اللي غادي يتمسح. هنا وجدت الصينية البنات، وجدت الصينية باقي البراد. صافي هادشي اللي كاين البنات. صافي الدار كيف ما كتشوفوا معايا راني جمعتها، كلشي مجموع. تما غير الترموس ديال ولدي والرضاضع ديالو، بيت ناس حتى هو راه مجموع. خلاص جمعته منين فقت. كوزينه راه المهم كيف جففتها تنقول لكم كركرتها. صافي غسلت الماعن. هنا الدغميره كيف ما كتشوفوا هي. هنايا غير الكوكوط اللي كنت درت فيها اللحم راه خشيته في الفران ودجاجته في الفران. نجيب شي حاجة باش نجبد نوريكم انتم البنات اللحم كيف ما كتشوفوا معايا. جبت لكم الطاوه، حيدته من الكوكوط وستفتو كامل هنايا، خليته يتحمر. وهنا الدجاج دهنته بالموطارد والزبده والهريسه، خليته من الفوق لما تحمر اللحم هو الاول. صافي هادشي اللي كاين. المهم هنا برقوق راه عسلته، بغيت نزيد ليه هاد نص الطوبه ديال السكر. صافي المهم كيف ما قلت لكم بقاو ليا داكشي الشيء الاخر ستفتو. هنايا غير شوية ديال غير التزيين، اناناس والمشماش، الزيتون مشرمل. المهم كيف ما كتشوفوا معايا هنايا راه دريسيت الخضرة ديالي، اللحم غيجي الوسط. المهم شوية ديال اللوبيا، شوية ديال اللوبيا هنايا راه شحرتها بشوية ديال الزيت والكمون وشوية ديال البزار، الهريسه، القزبر ومعدنوس، وفي الاخر الخل. صوتيتهم هنايا. بطاط درت ليها الزعتر، نسمتها بالزعتر وشوية ديال القزبر ومعدنوس وكذلك الكمون وشوية البزار والهريسه كذلك. القرعة حتى هي نفس الشيء من غير هذا سميتو الزعتر درتو غير هنايا. غير ال maïs وشوية ديال الطون، خيزو كذلك، اللوبيا، بطاطا. المهم هادشي اللي كاين، ما قويتش، ما حاولتش نقوي بزاف الخضرة. صافي البنات هنايا بالنسبة لهاد الشيء اللي غندير للدجاج، طيحت الحامض اللي غادي نقاد به الدجاج. صافي هادشي اللي كاين. ودابا كنتسناو غير يجيو. الكيك ما عرفتش واش وريتو لكم ولا لا، غادي نجبدو معكم، راه درتو في الثلاجة. هانتوما البنات كما كتشوفوا ما درتليش ال vermicelle. وهنايا اللوز effilé. صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم هادشي بسيط، المهم هادشي اللي وجدت. المهم راه درتها في الثلاجة. واش تسد لي حطيتها هنا، ندزها الفوق. المهم هنا صونيت لهم باقي معطلين شوية، قلت علاش لا نوض نوجد البغرير الكاسكروط باش هكا في العشية نبقى جالسة معاهم حتى نساليو الغدا، عاد نغسل داك الفران وهادشي. المهم البغرير غتلقاو المقادير ديالو على القناة الا بغيتوهم. صافي هنا راه بدينا كنحطو، بدينا كنوجدو، لان راه جاو مع الوقيته ديال الغدا. صافي ما حطيت لا اتاي لا حتى حاجة، بدينا نتغداو نيشان. انا نوضت ماما هي اللي كملات، هي اللي كتحط. قلت لها نوضي الكوزينة كملي هادشي انت اللي حطي، انت تعرفي الدريسي حطي. صافي هادشي اللي كاين البنات، وهانتوما معايا. المهم كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى يكون عجبكم هذا الطبق ديال اللحم مع الخضرة، ولكن راه جا بنين، والطريقة ديال اللحم كتجي رائعة البنات، صدقوني كتجي هائلة. المهم هنا من بعد ما كلينا الطبق الاول ديال اللحم، ماما جات تحط الطبق الثاني، انا كنصورها وهي كتحط لينا. فخدات هنا ما بغاتش تحط التغميره في الطبسيل، حطيناها هنا في هاد الزليفه اللي كتشوفوا معايا في الجنب، احسن كدير ماما ديما هاد الطريقة. وزيناها هكا بالبيض، وهاد les cure-dents هادو البنات فيهم الفرماج، الزيتون، الكاشير. وجيت هادشي قبيلة، المهم هكا كنزينوهم به. صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى تكون عجبكم يعني الاطباق اللي وجدت، ونالوا الاعجاب ديالكم، وحتى الطريقة ديال التزيين تكون عجباتكم. المهم ما تعاتقش مع ماما، نوضتها للكوزينه هي اللي تحط، يعني واخا قلت لها نوضي une fois جلست تحيد الجلابه، قلت لها نوضي للكوزينه، حيت جات عندي جاو عماتي وجا خويا يعني و عيالات خوتي حتى هما، وحنايا انا وماما. خواتاتي كيف ما قلت لكم قاريين فما جاوش، جا غير خويا واحد. صافي هادشي اللي كاين، وغنمشيو نتغداو ونتلاقاو عاوتاني. صافي البنات هنا تغدينا، صافي جمعنا الطبلة، حطيت ال dessert. دابا غناكلو ال dessert ومن بعد غنوض نعمرو شي كويس ديال اتاي ونجلسو عليه. صافي هنا حطينا اتاي وداك شوية ديال الفاكهة وهادي كنشربو. فغادي نطلب من عمتي انها تسلم عليكم، خايفة علينا الصورة نحطها هكا في القناة. كيف الخير الصدارة تسع قزرات تكون لاباس زارون اوار بلا ونتسلم بلا ونتسلم خاطر نعم غادي. المهم صافي هنا حطيت كاسكر كيف ما كتشوفوا. من بعد ما جلسنا بقينا كنضحكوا، خديت درت القهوة، وهنا المسمن كنت موجده قبل والمخمار غير سخنتهم بغرير وجدتهم معكم قبيلة. الكيك كذلك اللي زينتها بال vermicelle هكا واللوز effilé. المهم والفرماج والنوتيلا هكا، هادشي اللي كاين. المهم بعد ما سالينا صافي كملنا، مشاو دابا بحالهم الليل هذا. المهم ما سخيتش بهم الصراحة، دوزنا النهار زوين كيف ما كتشوفوا. الكوزينة مجموعة، ما مشاو الصراحة عيالات خوتي، حتى جمعوا لي الدار، غسلوا لي الماعن وكل شيء، تعاونوني. صافي كل حاجة مسحناها، مسحنا الفران، غسلنا الماعن. المهم هنا دخلنا لهاد البيت هذا، حيدت الوسيد كلهم درتهم هنا في الجنب، نفضناه لان ما بغاوش يتغداو في الصالون، بغاو يجلسوا غير هنا في هاد البيت. كما كتشوفوا راه الليل دابا. صافي هزيت هاد الطبلة هنا بما دوزنا l'aspirateur على الدار كاملة. صافي الصالون كذلك جمعناه، جمعت هكا شطبت كلشي. هنايا هادشي هاد الماعن هادو البنات اللي غسلنا جبتهم كاملين، نشفناهم بزاف وجبتهم هنا، خليتهم فوق الطبلة حتى نرجع كل حاجة لبلاصتها، لان كيف ما كتشوفوا الكوزينة صغيرة ما كنديرش هادشي في الكوزينة حتى نرجع كل حاجة لبلاصتها، نمسحهم ونعاود نرجعهم. صافي هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نسد هاد la vidéo هنا ونقول لكم خليكم على خير، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.